إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي إن شاء الله من خلاله غادي نتعرفوا على لا بارتي بيان لا فورم الجبريك دان نومبر كومبلكس، يعني الشكل الجبري لعدد عقدي. إذن أول حاجة اللي خصنا نعرفوها أن tout nombre complexe Z s'écrit de manière unique sous la forme Z est égal à A plus BI où A appartient à R et B appartient à R. يعني tout nombre complexe Z راه ممكن نكتبو على هذا الشكل A plus BI مع A و B هما دو nombres réels اللي كينتميو لونسومبل R. Bien sûr, A est appelé la partie réelle et de Z est noté RE de Z entre parenthèses. Et B est appelé la partie imaginaire de Z est noté EM de Z. يعني A كنسميوه الجزء الحقيقي la partie réelle و B كنسميوها الجزء التخيلي la partie imaginaire. نشوف واحد des exemples هنايا. ناخد par exemple Z est égal à 2 plus 3i. هنا la partie réelle ديال Z est égal à 2 et la partie imaginaire de Z est égal à 3 يعني le coefficient ديال le nombre i. نشوفو المثال رقم 2 وناخد 1 moins 5i. Donc هنا la partie réelle de Z est égale à 1 et la partie imaginaire de Z bien sûr est égale à moins 5. يعني كناخدو le nombre bien sûr وما كنساوش le signe ديالو. شوفو المثال رقم 3 Z est égal à 2. Donc هاد le nombre كيبان لكم هنا appartient à l'ensemble R. Normalement c'est un nombre réel. Bien sûr les nombres réels كلهم كاينين في l'ensemble C, c'est-à-dire que 2 راه حتى هو nombre complexe donc R2 Z في هاد الحالة كيساوي 2 et la partie imaginaire ديال Z هي 0 حيتاش هاد النومبر ممكن نكتبو على شكل 2 plus 0 fois i. كما كتشوفو هنايا هي لا بارتي ريال و لا بارتي imaginaire. نمرو الآن l'exemple numéro 4 ناخد exemple 7i. Donc la partie réelle de Z هي 0 et la partie imaginaire de Z est égale à moins 7. Donc نفس الشيء Z يمكن كتابته على شكل 0 moins 7 i. كما كتشوفو هنايا لا بارتي ريال وهادي لا بارتي imaginaire. نمشيو الآن نشوفو واحد التمرين. هو هذا exercice écrire sous la forme algébrique les nombres suivants. دونك عندنا هنايا 5 الحالات غادي نحاولو نكتبوهم سو فورم الجبريك. إلا لاحظتو جميع الحالات اللي عندنا هنايا ما كيتكتبوش سو لا فورم الجبريك، دونك حنايا مطلوب منا أننا نكتبوهم على هاد لا فورم هادي. دونك نبدا بلو نومبر 1 زد 1 est égal à 5i moins i facteur 3 plus 2 fois i. دونك أول حاجة اللي عاودي خصنا نعرفو أن لي ريغل دو كالكول اللي كنعرفو في لونسومبل R راه تيبقاو فالابل في لونسومبل C. يعني المتطابقات هامة، النشر، التعميل، لا بريوريتي إلى آخره. جميع القواعد اللي كنعرفو في لونسومبل
غادي تبقاو صحاح في هاد لونسومبل هادي بيان سور لي ريغل دو كالكول. دونك عندنا 5 اي ناقص، دابا غنحاول نشر هادي، دونك موان اي فوا 3، غتكون عندنا هنايا موان 3 اي، لا موان مع موان تولي بلوس، دونك 2 فوا اي غتكون 2، نون موان فوا بلوس فوا تولي هي موان، دونك 2 فوا 2 اي فوا اي غتولي هي 2 اي او كاري، هي كتساوي الآن 5 اي موان 3 اي هي 2 فوا اي، وهنايا كنعرفو أن اي او كاري تيكالا موان 1، دونك تكون عندنا هادي 2 أي 2 فوا موان 1 يعني هنا بلوس لأن اي مع اي هي بلوس، دونك 2. ألوغ غتكون دابا عندنا 2 بلوس 2 فوا اي. دونك إلا كتشوفو أن الآن لا بارتي ريال ديال هاد النومبر زد 1 هي 2 إي لا بارتي إيماجينير هي سي 2، يعني زد كتبناه الآن على الشكل الجبري، يعني لا فورم الجبريك دو زد، دونك 2 بلوس 2 فوا اي. نمرو الآن ليكزومبل بيان النومبر زد 2. زد 2 اللي كيساوي 1 موان 2 فوا اي بلوس او كاري. دونك هنا كيما كنشوفو أن عندي تكتب سو فورم دو إيدونتيتي غوماركابل اللي هي أ موان بي أو كاري اللي كتساوي أ أو كاري بلوس بيان موان 2 فوا أ بي بلوس بي أو كاري. النومبر أ هنا في هاد الحالة هو 1، دونك 1 أو كاري موان 2 فوا 1 فوا 2i plus 2i tous au carré اللي كتساوي 1. عندنا موان 2 فوا 1 فوا 2 هي موان 4 i plus 2 au carré هي 4 فوا i au carré. بيان سور عاود i au carré كتساوي موان i، دونك تعطينا هنايا موان 4 كتساوي 1 موان 4 هي موان 3 موان 4 اي. دونك كما كتشوفو هنايا زد 1 كتبنا على الشكل الجبري لا فورم الجبريك تاعو، لا بارتي ريال هي موان 3 و لا بارتي ايماجينير هي موان 4. دونك زد 1 تيكالا موان 3 موان 4 اي. إذا نمرو الآن زد عفوا زد جوج و 1 زد 3. 3 اللي كتكتب كيساوي 1 موان 2 فوا اي فاكتور 1 بلوس 2. إذا هنايا كيما كنعاودو نشوفو أنها كتكتب سو فورم أ موان بي فاكتور أ بلوس بي اللي هي ليدونتيتي غوماركابل أ موان بي فاكتور أ بلوس بي اللي كتساوي أ أو كاري موان بي أو كاري. دونك غنطبقو على هاد المثال هدا غنحصلو على 1 أو كاري موان 2 فوا إي توس أو كاري كتيكالا 1 موان دونك 2 أو كاري سي 4 فوا إي أو كاري كتيكالا 1 إي أو كاري موان 1 مع هاد موان تولي عندنا بلوس 4 دونك كتيكال 5. دونك هنايا زد 3 إيتيكال 1
5. Mais on va partir dans l'ensemble R, يعني la partie réelle est égale à 5 ou la partie imaginaire est égale à 0. نمشيو الآن نشوفو النومبر زد 4 كيساوي 5 سور إي. إذا في هاد الحالة هادي عندنا إي في لو ديميناتور، دونك نحاولو نتخلصو منو يعني ميبقاش عندنا في المقام. دونك لا ميثود لي غندير هو غنعاود نضرب في لو نومبر إي، و طبعا الفوق غنعاود نضرب في لو نومبر إي وفي التحت، باش هنايا يكون عندي الفوق لتحت يكون عندي إي أو كاري، والفوق غادي يكون عندي 5 فوا إي، دونك تيكال ا دونك إي أو كاري هي موان 5 والفوق غيبقى عندنا 5 إي كي تيكال ا موان 5. يعني لا بارتي ريال كتساوي 0 و لا بارتي إيماجيني كتساوي موان 5. دونك هادي هي لا فورم الجبريك ديال لو نومبر زد. شوفوا الآن آخر مثال. دونك زد 5 égal à 3 plus 2 fois i, 1 moins i. دونك هنايا أول حاجة خصني نفكر فيها هو خصني نتخلص من هاد i في المقام. دونك لا ميثود هي نحاول نكون لنا واحد ليدونتيتي رماركابل بحيث يكون عندي i au carré من خلالها غادي نتخلص من العدد i. إذا غنحاول نستعمل ليدونتيتي رماركابل a moins b فاكتور a plus b يكون عندي a اللي كيساوي لنا a moins a au carré moins b. دونك ولا بعبارة أخرى غنضرب في الكونجيغي ديال هاد النومبر، غنضرب ونقسم عليه. دونك غنضرب في الكونجيغي ديال النومبر. دونك الكونجيغي هو a plus i. هنا يكون عندنا مادام أنني ضربت في المقام يعني حتى البسط خصني نضرب في نفس العدد اللي هو a plus i باش يبقى عندي هاد التساوي صحيح. يبقي نرجع. دونك عندي هنا في المقام عندي هي a moins i au carré، وطبعا هنا البسط غادي نشرو 3 فوا 1 هي 3 فوا i هي 3 i 2 i فوا 1 هي 2 i 2 i فوا i هي moins 2 هي كتساوي دونك 1 plus 1 لأن i au carré تيكال à moins 1 مع موان تولي هي plus، و 3 moins 2 هي 1 3i plus 2i هي 5i كتساوي 1 plus 5i sur 2 égal à 1 sur 2 plus 5 sur 2 et donc هذا هو النومبر زد 5. La partie réelle هي 1 sur 2 et la partie imaginaire هي 5 sur 2. إذا كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. إلى اللقاء إن شاء الله في فيديو آخر.